بنات ورجال اكادير، اللي بغى يستغل واحد الفرصة ديال واحد برومو كاين في les bottes، كاين في المونطويات ديال العيالات، كاين جاكيطات، سبرديلات، les mocassins، وحتى في القوامج ديال الرجال. هميزه والله العظيم، سلعه ديال برا جديدة نقية، ثمن مناسب. بالنسبة للرجال القويمجات انا شفتهم في البلاستيكه ديالهم مسدود عليهم، مازال ما حليتش، زعما ما شفتش، mais كلهم مطرقين في البلاستيكه ديالهم. السيد راه بغى liquider غير السلعة ديالو، لظروف غادي liquider السلعة ديالو، غيسد المحل. اللي بغى يمشي يستغل البرومو اللي كاين، والله العظيم ما غاديش تيقوا. الثمن راه مناسب، مونطويات، راه المونطويات طوال، المونطويات قصار. لا اله الا الله محمد رسول الله. زعما اللي ما شافش هذا الفيديو والله ما عندي ما ندير ليه. كاين الفوطات ديال الحمام جداد، اللي بغى يمشي مرحبا، يخلي لي غير commentaire وراه غادي نخلي لكم فين. والله العظيم ما كرهتش زعما تستغلوا الفرصة. انا بقى فيا المحل، بقات فيا السلعة، قسما بالله هادشي اللي خلاني كندير داك الفيديو. لا اله الا الله محمد رسول الله. القويمجات ديال الدراري، زعما الا لوغو ديالكم لقيتوه تماك، راه الثمن راه ما عندي ما نقول، ما عندي ما نقول. سيروا، ما عرفتش واش قلتها في الاول ولا لا، راه كاينين صبيبطات ديال الدراري صغار، حتى هما كاينين الجينات ديال الكبار. والسلعه راني ما كنهضرش على occasion، لا راه كلها سلعه جديدة، راه باقا بالتيكيتا ديالها.